صباح الخير، ان شاء الله هاد la vidéo تلقاكم بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. على بركة الله نبداو هاد الصبحية ب un café، un bon café، ومن بعد عندي واحد un DIY حنديرو معاكم وحتشوفوا في هاد la vidéo، ان شاء الله تشوفوها حتى الاخير. كاين il y a des choses que j'utilise plus، خبيتهم ما رميتهمش. كما قلت لكم، افكار jamais ترمي حوايج، تعاود ت réutiliser هم. واش درت لهم؟ صبغتهم، وكاين اللي عاودت لهم même l'utilisation تاعهم et tout. Alors ماذا بيا تقعدوا معايا في هاد la vidéo وتشوفوا واش خدمت بهم et tout، كيفاش صبغتهم، كيفاش عاودت لهم الشكل تاعهم، وان شاء الله تعجبكم la vidéo. سلام.